بما انه الشوط الاول خلص، وشوط كان جدا جميل لريال مدريد من حيث التكتيك واللعب والبناء الهجمات وانتقال الهجمة من الخلف الى الامام، فشي روعه. يعني تشافي الونسو قدم شوط يعني غير عن كل الاشواط ريال مدريد اخر موسمين. يعني جاي تحس ريال مدريد صاير افتراسي للهجمات، ما يضيع شيء. يعني شوط اول ممتع. خوب كيليان مبابي، الله اكبر، عين البارده عليه. كيليان مبابي مو بس الحذاء الذهبي، راح ياخذ حتى الفيفا بسبب الاداء اللي جاي يقدمه. يعني تخيل عاف الهاتريك وطل فينيسيوس جونيور، ماكو هيك حكي. تعال بلينغهام الجاي يسوي، اردا جولر الجاي يسوي. عمي شوط اول خرافي ممتع، 3-0، ولكن كانت مفروض انه اكثر، بس ما يخالف، شوط ممتع. ننتظر الشوط الثاني ونشوف ريال مدريد شنو راح يقدم وش قد تنتهي النتيجة.